بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ظهرت عدة تحديثات بالماكرو الجديد اللي هي رقم 34. كان من زمان وقت بدنا نعمل تكرار لأي عنصر على مسار ممكن نختار العنصر بعدين المسار اللي بدنا إياه ونقول له من خلال الأرقام. مثلا عوضت معي حط 7، نقول له من خلال الأرقام فبينسخ اليوم 7 عناصر بيعيد تكرارهم. أو مثلا إذا فرضا هون عنا هدول 3 عناصر، خلينا نغير الألوان وبدنا نعمل تكرار إلهم بس فقط هدول 3، لكن عن طريق المسافة بنحافظ على المسافة. بنضغط زر الكنترول بنلاحظ إنه حافظ لي على المسافة الصغيرة بين هدول الاثنين والطويلة اللي بين هدول مثل ما كان. لكن يلي صار إنه العكس غير كان ما كان موجود، اللي هو إنه مثلا إذا عندي عدة مسارات وبدي يكون هذا العنصر هو مكرر عليهم، فيكرروا مثلا 9 مرات. فأنا هذا الزر اللي ظهر عندي آخر واحد للكثيرين بضغط عليه بنقول له من خلال الأرقام فبيكرر لي إياه 9 مرات. في تحديث ثاني ظهر للعالم اللي بساوي تصاميم لشي طبقات. فأنا إذا هون أخذت كنترول وسوينا مثلا 4 وهون 3 ميلي، فأنا بدي للخارج 4 طبقات. فمثلا عندي هذا التصميم عبارة عن شغلة بدي أقصها على الليزر، وطبعا أنا عملت لهم بريك أبارت بعدين أن جروب وصار كل عنصر منحني لحاله. فأنا مثلا عندي هدول العناصر أو المنحنيات وبدي أقصهم على الليزر كل واحد لحال بشكل مستقل، وبعدين بدي أحطهم فوق بعض، ولكن إنه يكونوا فوق بعض بهذا الشكل. فالحل إنه ساوي مثل ثقبين سماكتهم سماكة المادة اللي هي 3 ميلي فرضا، وهون وهون هعمل لهم التحام ويلد. تمام، وحط هدول الثقبين على كل منحني من هدول المنحنيات. بعدين دخل فيهم مسمارين فبيجمع لي هدول المنحنيات كلهم. هاي الطريقة اللي بيستخدم تصاميم تبع يعني رسومات اللي فيها طبقات. فهون عندي الماكرو أنا اللي بيستخدموا فيه إنه في الانتثار. فأنا فرضا خلينا هدول فينا كيف نجمعهم من خلال الآلت اختارهم. في كمان شغلة هون اللي هو إنه التلوين. أنا إذا ضغطت الزر اليميني بالفارة بعدين قلت له تلوين فبس مشان ميزه، فأنا لونته هون حاليا. طيب عندي هذا المنحني هيك، المنحنيات بدي أعمل لهم انتثار. ومجرد ما ضغطت هون الانتثار لحاله ينثر لي إياهم، لكن هاد نثر لي إياه لحاله. أنا بدي إياه يكون هذا موجود بنفس المكان عليهم كلهم. فبكفي أنا حدد هدول بالآلت، وبعدين العنصرين هدول اللي هن صار عنصر واحد من خلال الويلد، أو ممكن حددهم كلهم بعدين أعمل طرح من خلال زر الشيفت، بعدين مرة تانية اضغط شيفت فصار هو العنصر الأخير يلي يتحدد. أنا بقول له آخر واحد للكثيرين بقول له انتثار، فهون كرر لي هذا العنصر الأخير عليهم كلهم. أنا بعرف شو خطر ببالك. أول شغلة إنه مشان إذا كمان عندي نفس الموضوع طبقات أو عندي مجموعة من العناصر وبدي رقمهم هدول بحيث إنه يكون في أرقام تسلسلية أو شي. فعندي مثلا هدول العناصر بدي لاقي مكان لحط فيهم الأرقام.
فالتحديث الجديد اللي ظهر كمان هون اللي نخفي هدول اللي هو هذا المكان الواسع، يعني هو بيحدد لي أوسع مكان بحيث إنه يسع فيه دائرة، وبختار الدقة صفر. بلاحظ إنه مثلا هون الدائرة ممكن تكون أوسع، وممكن تكون الدائرة هون لأنه هون في مكان أوسع، لكن هون اختارهم بشكل صحيح. فأنا إذا بدي دقة أكتر فبرفع الدقة. في عنا 3 أنواع من الدقة. أعلى دقة ممكن نختارها هي 2، فخلال ضغطة بيطول أكتر لحتى يفكر، لكن أعطاني آه، أماكن وأحجام للدائرة بشكل دقيق أكتر. طيب اللي ما بيهمه الدقة وين ما كان يكون الرقم، بس بكفي عليه إنه يختار النمط الترميزي اللي بده إياه ويقول له قالب الترقيم. فأنا هون مجرد ما ضغطت خلينا الرقم هو من 1، وبدي إياه يمشي خطوة خطوة يعني رقم رقم، والخانات 1. تمام. أول شي بقول له آه، المكان الواسع مشان يحط لي الرمز هون، وحط لي الرمز يلي هو إشارتين دولار أو أي رمز بدك إياه. ممكن هدول إشارة الدييز يعني المربع، حسب اللي بدك إياه. ممكن تكبر طبعا أو تصغر الفونت. ممكن تساوي 18. جيد. وبعدين تقول له ترقيم، بدي إياه يرقم من رقم فرضا 2 يبلش، وياخد خطوة 1 1، وفقط عليه إنه اضغط ترقيم. لاحظ إنه الأرقام من خلال ضغط على زر الترقيم لحالهم أعطاني إياهم. بلش من 2 3 4 5 6 7 8. طيب بعد ما رقمنا وحابب أنا أحفر هدول أو عوض ما أحفرهم حابب حزهم يعني خليه مثل خط، هذا وان لاين. فأنا بروح على السكانر وبختار فقط التكست اللي هو تكست، بساويه مثلا بلون مغاير كلهم ساويهم أحمر. وبعدين بروح على الخطوط وبقول له هون استبدل لي الفونت يعني التكست بخط، فبيحول لي هدول الأرقام لون لاين يعني خط واحد باللون الأسود. فصار فيني هلا فورا على المكنة بشكل أسرع صار ون لاين. فيني مجرد هدول حزهم حز على العناصر اللي قصيتها من برا. إذا رسمنا كم عنصر مم، وهدول العناصر حبينا نصدرهم، نختار لائحة تصدير هون، وخلينا نغير للغة الإنجليزية لأنه لسه ما غيرت الترجمة بشكل كامل. في عنا هدول عناصر بدنا نصدرهم على هذا المجلد اللي هو أنا حاطه EX على الديسكتوب. آه، ممكن نصدر نعمل له تصدير JPG، دغري بصدر لي إياه هون. تمام. ضمن مجلد تحديث اللي هو اسم الملف. أو ممكن مثلا اختارهم إنه مع ضغط الشيفت بيصدر لي إياهم كل عنصر لحال من هدول. طبعا ممكن أنا أحطهم ضمن مجلد أو بدون مجلد على كيفي خلال زر الألت، فبيعطيني هون تفاصيل الإعدادات اللي بدي إياها. هنا نقيم خيار فولدر، وطبعا حاطط override مشان يحفظ فوقه. و... وانت بتختار الاعداد اللي بدك اياها. مثلا بدك اياه الJPG او الPNG يحفظه ب DPI 300 او اكثر، او بعرض معين طول معين اللي هو. وممكن كمان هون على الفيرجن تبع الكوريل تحفظه بالفيرجن اللي بدك اياه
حسب الفيرجن الكوري اللي عندك وأقل ممكن يحفظ بشكل تلقائي للملف كله. فهي الفكرة إنه أنا بدي أحفظ كل الملف عندي هون، عندي بهاي الصفحة في هدول العناصر، بهاي هذا الصفحة رقم 2 في عندي هي 2 مثلا، وعندي بالصفحة رقم 3 كمان هي الشكل. فخلينا نحفظ بحسب الدوكيومنت المستند الملف كله، وبدي أحفظ جي بي جي، فبضغط أنا على زر الشيفت، فهو بيفكر وبيحدد كل العناصر اللي بالصفحة الواحدة وبيصدرهم بشكل كصورة جي بي جي حسب الإعدادات اللي أنا حاطه ضمن المجلد اللي أنا طالبه. فهون آه، على الملف مثل ما أنا شايفين إنه لحاله حطلي إياه هون، حطلي كمان هون ترقيم حسب أنا إنه حاطط له ترقيم مع ترقيم أو بدون، وحطلي كل صفحة صدر لي إياها بشكل للمستند بشكل كامل. هذا التحديث يلي صار إنه على المستند بشكل كامل صار يشتغل بالتصدير. مو بس هيك، خلينا نكبس زر الألت مشان نخفيهم هدول. مو بس هيك، ممكن في تحديث جديد اللي هو Alt و Control، أنا ممكن أختار صيغتين أو أكثر للحفظ. يعني إذا رجعته على السلكشن خلينا نحذفهم هدول. مثلا بدي Alt و Control، بضغط على ال PNG والجي بي جي وقل له تصدير مع الشيفت، فهون بيصدر لي إياهم مرة بصيغة جي بي جي ومرة بصيغة بي إن جي وبشكل مستقل. هون صار عنا التصدير المتعدد، صار بشكل أسرع وبشكل أسهل وبشكل متعدد الخيارات بشكل واسع جدا. هذا التحديث كمان مهم كان. كمان في تحديث جيد ظهر اللي هو بالخط الكونتور، الخط الخارجي أو الداخلي. فهون طبعا نقدر نساوي خط خارجي أو ممكن ناخد خط داخلي للعنصر، بس نلاحظ أنه هو انتقل بالتحديد للبراني بعدين انتقل لهون. أنا حتى ساوي العنصر هو هذا اللي يركز عليه يأكد عليه، فأنا بركز من خلال هذا الخيار اللي هو بيخلي هذا التحديد هو اللي يكون التأثير عليه. فأنا هون بعمل كونتور لبرا وكونتور للداخل 4 ملي. لحد هون هذا التحديث قديم، لكن يلي ظهر عنا هي هذا الزر اللي هو من خلاله بنقدر نسمي اللاير تبع المنحني الجديد أو المنحني الجديد بحد ذاته. فأنا هون خليني أظهر الذكر تبع الأوبجيكتس. انتم ملاحظين هلا عم يتسمى بكيرف منحني، يعني مجرد منحني الاسم. فنرجع للماكرو تبعنا. في حال ضغطنا هون فممكن نسوي فرضا هاد 4 ملم وهاد 2 ملم مثلا. تمام. خلينا نضغط مثلا هون للداخل بعد ما عملنا الفوكس على العنصر تبعنا للداخل، و4 ملي للخارج، وهاد كمان خليه 4 ملي للخارج. طيب هلا شو صار عنا هون؟ عاد تسمية العناصر اللي أنشأها بهوى الكتابة يلي حطيتها هون. أنا لسه في تحديثين كتير مهمين، خلينا
ناخد هاي القائمة اللي هي تبديل الكونتينرز. عندي هدول عبارة عن 3 إطارات فاضيين لونهم أبيض، وهاد باور كليب مش شايفين. أنا بكفي جمع هدول وأعمل لهم سيلكت، وبعدين شيفت مع هاي أقول لهم ريبليس كونتينر لحتى يقلب لي محتويات هالكونتينر هون لهدول ال3 أشكال. وطبعا لحاله بياخد أبعاد الكونتينر الجديد. طيب أنا إذا بدي ضل حافظ على نفس الأبعاد شو بساوي؟ بس بكبس كنترول أثناء الضغط، فهو بيضل بيخلي لي هاي الكلمة أو يعني جوا الصورة بنفس أبعادها بدون ما يغيرها. فهون صار عنا بنفس أبعاد هاي تماما بدون ما يصغر أو يلعب بالنسب. وفي كمان آه تحديث، هذا التحديث رائع خصوصي اللي عنده بطاقات أو مثلا كروت فيزيت أو شغلات متكررة عم ياخده من الإكسل. خليني أشرح عليه. هون عندي جدول لأول 5 أغنياء بالعالم بعام 2023. إلهم هدول هن بيل جيتس بيناتهم، وهي صورهم. تمام. حاطهم أنا ضمن على الديسكتوب AX بيك، يعني ضمن مجلد اسمه بيك. طب أنا كيف بدي آخد الأدلة تبع هدول؟ لأنه هون مثل ما شايفين حاطط الاسم والثروة والدولة اللي هو فيها. باقي عندي اللينك تبع الصور، فأنا لازم رتبهم على هوا الجدول اللي عندي. بكفي إنه أعمل على الرن اللي هو مفتاح الويندوز مع R اختصاره. بعدين بنكتب CMD فبيفتح لي هون ال CMD CD quotations. بنحط ديسكتوب بعدين سلاش EX بعدين سلاش سكر كوتيشن انتر. عفوا CD ديسكتوب، نسيت حرف الكي. EX بيك quotations. انتر. تمام. هلا فات على الدليل. باقي اكتب there على S على B. بدنا ناخدهم على نفس الدليل. مثلا ملف اسمه n.txt مثلا. حفظ لي إياهم لون خالص من CMD، فهو أعطاني إياهم. طبعا لو كانوا 1000 صورة كان أعطاني الأدلة. أنا باخد هدول بنسخهم كنترول C أو كوبي، وروح على الإكسل كنترول V. لهيك خالص الجدول. باقي عليه ننقله على الكوريل، لكن أحيانا حسب نسخة الكوريل بيساوي مشاكل، فيفضل أنه أنا أنسخهم على المفكرة هي نفسها اللي اشتغلت عليها. بعدين رد أعمل كنترول سي، أخذ
الجدول مثل ما هو وانتقل للكوريل. أعمل كنترول في. هذا الجدول اللي عندي. طيب نحن عنا أول واحد هدول كوبي. عنا ال N الرقم name سيرفر country. أنا نفترض عندي أنا كارت فيزيت اللي هو هاي 10 5 هي 10. يفضل ساويهم أو حسب التنسيق اللي بدي إياه. رح صغر وحتى غير الفونتات، مثلا نحط هون اللي هي الاسم السيرفر والكونتري، واللينك تبع الصورة هون بدي أحطه. طيب هدول مثلا خلي النيم شي خط تاني مختلف، هي كبر. وهذا مثلا ثروة هيك، وهذا هون اريال بلاك مثلا. تمام. هاي الفرشة جمعتهم وحطيتهم هون. هلا فكيت التجميع. الحساوي هي لون أحمر. هلا بقولكم ليش. المهم عندي أنا هون كله جاهز، ضل بس إنه بدل الجدول بهذا. فأنا بكفي أعمل أول شي. بس قديش بدنا عنا هون؟ عنا 5 نحنا، فبنعمل 5 نسخ. 4 5. نحن بنختار أول خيار هو الجدول اللي عنا، بعدين هاد، بعدين بنقول له replace. فأول ما أوقف أنا، أو خلينا نقلبه عربي، بعمله استبدال وحاطط لي إنه إذا كبست كنترول بيستبدل لي الجدول اللي جاي بالإكسل. أنا راح أضغط كنترول مع إني مختار حتى عناصر اللي مثل هي الخط اللي هون، ما في مشكلة عندها. بس بضغطة واحدة بدل لي الجدول اللي عندي الأسامي كلهم مع اللينكات وخالص مع الرقم. هلا طبعا هون يمكن طلع كبير الاسم، ممكن نصغره. يعني هذا على المفروض أنا أخذ أطول اسم وساوي التصميم تبعي بناء عليه. بس هو يعني مشان الفكرة كيف بتصير لكمية كبيرة. طيب مثلا عندي هدول أنا كانوا كتار كتير وبدي أخذ الصور واستبدلهم. فعندي بالماسح السكانر لو ابحث واختار لي الأحمر، هون اختار لي إياهم قد ما كان عددهم. بنرجع على الاستبدال، نضغط الزر الأيمن، فهون بيعمل لي استيراد حسب المسار بضغطة، فطلع لي إياهم لكن حجمهم كبير. هعمل كنترول زد وعد مرة ثانية أعمل سكانر، أو حتى هن محددين. راح أستخدم هاد وخلي ارتفاعهم مثلا 30 سم، 30 ملي، فأعطاني ارتفاعهم كلهم. وحلاوته هذا الاستبدال بيعطيني قد ارتفاع أو عرض الكتابة. فأنا من هون لهون هو 4، فبده يعطيني الصورة من هون لهون، عفوا قديش 3، فبده يعطيني من هون لهون 3 هو. أنا هون برجع للاستبدال، زر اليميني. طبعا أي شغلة هون بتطلع بسهولة بكبس الزر اليمين للفارة، بيعطيك إياهم، بيعطيك الاختصارات طبعا إذا حاطط اختصارات لهم. فبس بضغط هيك بدل لي الصور.
الأمر كتير بسيط. فهذا كان شو اسمه التحديث الجديد يلي عنا.